السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم في عالم مريم للطبخ، مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. نتمنى تنال الإعجاب ديالكم. اليوم إن شاء الله غنقدم لكم واحد الكيك اللي كيجي زوين بزاف وبواحد المكون اللي صراحة الأغلبية كيرميوه، اللي هو الخبز اليابس. الخبز اليابس غنوجد لكم به واحد الكيك كيجي رائع رائع جدا، ومن اليوم ما غاديش تبقى ترميو الخبز. بقاو معايا حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا المكونات والطريقه. نبداو على بركه الله. الخبز عندي يابس قاسح قليه، وخليته درتو في واحد الطاسيكه ودرتو في الثلاجه حتى النهار بغيتو. دابا غادي نستعملو، غنزيد عليه واحد الكاس ديال الحليب. هو الحليب كيبقى على الكميه اللي عندك ديال الخبز. انا تقريبا استعملت الكاس كاس ونص ديال العنبه. غادي نزيد عليه غادي نحتاج نص كاس ديال الزبده، وغادي نحتاج كاس ديال السنيده. غندير سنيده ونزيد عليها نص كاس ديال الزبده، وغادي نخلط ديك العناصر مزيان. الكيك كيجي زوين بزاف صدقوني، و دغيا كيوجد، والمكون يعني حشومه اننا نرميوه ولا نضيعوه. من الاحسن الواحد يستغله. غادي نخلط مزيان، وغادي نزيد عليه 4 ديال البيضات، حجم صغير ماشي كبير، وغادي نخلطهم مزيان. غير هو الحليب ما تكتروش بزاف باش الكيك ديالكم يشرب الكميه الكافيه اللي خاصه. الا كترتوه ما غاديش ينشف لكم من الداخل فاش غادي تطيبوه، وفاش غتخرجوها غتلقاوها ميها. انا كنعطيكم الطريقه باش ينجح معكم هذا الكيك. هذا الحليب ما تكتروش. غادي ندير شويه ديال الفاني باش نهرس ديك الريحه ديال البيض، ديك الزفوره ديال البيض نحيدها. ممكن ديروا قشور الحامض. وغادي ندير نص كيس ديال الخماره، المهم 7 غرام، حيت هذيك اللي عندي انا فيها 14 غرام. الخبز ماشي ضروري يكون قاسح، مهم الخبز اللي ما غاديش تاكلوه يعني غتعرفيه غيضيع استعمليه بهذه الطريقه. انا حيت بقاو ما كانش عندي الوقت باش غادي نوجدو، خبيته في الثلاجه حتى احتاجيته. غادي نزيد عليه حبيبه الشوكولات وغادي نخلط. والمول ديالي غادي نلبسها لورق الزبده وغادي نسخن الفران. نزيدو شويه ديال الشوكولات، هو من الاحسن تخليه واحد شويه فاش تخلطوا الخليط، خليه واحد شويه باش داك الا كان الخبز يابس باش يتشرب مزيان داك الحليب ديك المكونات. دابا غنديرو في المول. غادي نحاول نقادو وغنزيد له شويه ديال الحبيبات ديال الشوكولات من الفوق. وغادي ندخلو الفران يطيب. غادي نبقى ندخل هذاك العود ديال الاسنان ولا عود الشواء ديال الخشب، وغتشوفوا الى خرج لكم ناشف عرفوها طابت. هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا. الا شافها شي حد ولا ذاقها ما كيعرفش واش من الخبز البايت نهائيا. صدقوني هذه هي الكيك ديالنا. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. غادي نقطعها من الداخل باش تشوفوا كيفاش كتجي. زينوها بالسكر كلاصي اولا خليوها هكاك عاديه، يعني تزين على حساب كل واحد.
غادي نهز لكم واحد الطريف تشوفوا كيفاش دايره من الداخل، كتجي معلكه زوينه، ما كتبانش واش فيها واش الخبز اصلا باش مصايبه. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم بزاف على المتابعه، وما تنساوش لايك وفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد، ومع السلامه.